خليني منيح. Hi guys، بعرف كلياتكم سهرانين وفجأة صرت عندي 4. اسم الله اسم الله اسم الله. بس يا اختي هيك كل ما اطلع بيها واشوفها بتذكر كرجيه، وبظن هذا يعني سبب كافي اني اكرهها. مين اشتاق لي؟ ما تليفونك شوي. مين اشتاق لي ومين لا؟ لك اشتقت لك، اشتقت لك. مين مبلا ومين لا؟ عديم الذمة والوجدان والضمير. أسعى. بتعرف شو أنا هلا حطي ال password. Hello انج، كيفك؟ منيحة أنا. بس لأخلص منك. حتى هاي لأنه ما بعرف ايش خرت، ما بعرف، لا شغله على القد زلعوب. وين النكتة بالموضوع؟ لك مام خلص مشي. الله العظيم سوالف مشلخة. شو نسمع؟ خليكن معي، ما حدا يفل. لا عيونه ما اشحشوا، يعني اذا واحد بالحبس وين بده يتزحزح ويتحرك؟ بتقول له ذكي. ما حدا يفل. بس ما هي حشوه لا، اما الباقي والله ذكي ذكي شو هالحكي. احلى بنت بالعالم. لك دخيل اللي كبتلك هالكبتلي. اخ لك ربنا كيف بخلفهم هالقد حلوين؟ منين واقعة هيدي، منين واقعة؟ يي شو لابسة؟ هات لنشوف إذا فسق حقيقي ولا فسق عذري. وشفت لك شوفي تقشعر له الأبدان. رذيلة تمارس على الهواء مباشرة دون أي ستر.